السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل لديك خوافي مؤلمات لا يعلمهن إلا الله؟ اجعل لهن خوافي صالحات لا يعلمهن إلا الله. فمرضك الذي لا يعلمه إلا الله اجعل له صدقة خفية لا يعلمها إلا الله. والهم الذي يربض على صدرك ولا يعلمه إلا الله اجعل له استغفارا خفيا لا يسمعه إلا الله. والقلق الذي يعتريك ولا يعلمه إلا الله اجعل له ركعتين في الليل لا يراهما إلا الله. وهكذا اصنع مع كل خفية تؤلمك وترهقك ولا يعلم بها إلا الله اجعل لها خوافي صالحة لا يعلمها إلا الله. وكن واثقا بالله وفرجه ورحمته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.